بسم الله الرحمن الرحيم. يا راحم العبرات يا الله يا أرحم الراحمين. يا ولي الحسنات يا الله يا أرحم الراحمين. يا محيي الأموات يا الله يا أرحم الراحمين. يا منزل البركات يا الله يا أرحم الراحمين. يا مؤتي السؤلات يا الله يا أرحم الراحمين. يا جامع الشتات يا الله يا أرحم الراحمين. يا مقيل العثرات يا الله يا أرحم الراحمين. يا رافع الدرجات يا الله يا أرحم الراحمين. يا قاضي الحاجات يا الله يا أرحم الراحمين. يا منجح الطالبات يا الله يا أرحم الراحمين. يا مجيب الدعوات يا الله يا أرحم الراحمين. يا كاشف الكربات يا الله يا أرحم الراحمين. يا سامع الأصوات يا الله يا أرحم الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاؤك. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع
ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. يا راحم العبرات يا الله يا أرحم الراحمين. يا ولي الحسنات يا الله يا أرحم الراحمين. يا محيي الأموات يا الله يا أرحم الراحمين. يا منزل البركات يا الله يا أرحم الراحمين. يا مؤتي السؤلات يا الله يا أرحم الراحمين. يا جامع الشتات يا الله يا أرحم الراحمين. يا مقيل العثرات يا الله يا أرحم الراحمين. يا رافع الدرجات يا الله يا أرحم الراحمين. يا قاضي الحاجات يا الله يا أرحم الراحمين. يا موجح الطالبات يا الله يا أرحم الراحمين. يا مجيب الدعوات يا الله يا أرحم الراحمين. يا كاشف الكربات يا الله يا أرحم الراحمين. يا سامع الأصوات يا الله يا أرحم الراحمين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا حي يا قيوم يا حي لا يموت يا حي لا إله إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. أعوذ بعزة الله وأعوذ بقدرة الله وأعوذ بمغفرة الله وأعوذ برحمة الله وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضاء أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين.